السلام عليكم خنزير الاطلس. السلام، كي داير؟ بخير، ça va؟ كي داير نتايا؟ كلشي مزيان؟ كلشي مزيان. خنزير الاطلس صاحبي، خويا رشيد العباسي، كي جيتك راجل بوشره، جبتك لاصق اخي الحلوف. قول اخي الحلوف، كي جيتك لاصق؟ حق الله زعزعتك هذا الخبر ديالك، زعزعك، ما رضيتيش عليا، كتكره انت المهاجرين. دابا نعطيو الكلمة للحلوف غيهضر شويه. الحلوف دابا، الحلوف هو رشيد. انا رشيد هربت عليا المراة، هربت عليا المراة. انا تاج نتوما في راسي، والعود حميد وقد عدنا والعود حميد. والان مرتي هربت، مرتي بشرى هربت مع واحد المهاجر، حيت انا قبيح في وجهي. انا كنت gendarme وعندي عقده في حياتي، معقد، كنعيش معقد، كنعيش معقد. انت شايف حياتي كيف كنعيش انا، ومرا ديالي ما قبلتنيش لاني عندي عقده، وانا ولد وديك البلاصة حي. وعلاش كنكره النساء؟ كنكره النساء. قلنا كنكره النساء، نقول لكم كنكره النساء. كنكره النساء. انا المنطقة اللي كنجي فيها انا فيها اكثر الدعاره، في نواحي خنيفره كثر الدعاره وداك الشيء، وعليها الناس كي سميتو، عليها الناس ديال تما كيكرهونا وكيجيو عندنا لبناتنا وكيدونا بناتنا. حتى مرتي كانت ديك النوع ديال مرتي هكاك، وعليها خدا ديك المهاجر الداري. انا شحيح وجيعان، جيعان بزاف، جيعان، كنموت بالجوع. هذاك الشيء دا ليا، دا ليا هو، دا ليا مراتي. دابا مرتي راه كتعيش la belle vie، وانا كنعيش هنا في هاد البلاصة ديال وليت حلوف. انا صافي كنعيش بحال حلوف، عايش هنا، عايش هنا الاولاد الاوتاد، انا كنعيش هنايا. واش ما عندي ما نقول لكم اخوتي، انا هو رشيد العباسي. داك مراد جابني انا في الاول، تعديت عليه، تعديت عليه وجابني. المهم الناس كلشي ضدي دابا، عرفوني كذاب، اكبر كذاب هو انا صقر الاطلس. وانتم مكلخين شوية، غلطت واحد الغلطة قلت لكم انتم مكلخين، طلعتوا مكلخين. لان صقر الاطلس، اطلس هي اطلس ديال الخنيفره، هو اطلس. قلت لكم انا صقر الاطلس، انتم ما عقلتوش بها، ولكن كنت غلطه في الاول، ما كان عند باليش انتم هكا اذكياء، فهمتيني؟ ما كان عند باليش انتم اذكياء هكا، ولكن دابا ما عقلتوا بيا انا ماشي مشكل. دابا انا دبرت واحد الحلوفه كنعيش معاها هنايا في هاد البلاصة هادي، في هاد البلاصة كنعيش مع واحد الحلوفه. ايوا ماشي مشكل، حنا ممكن كنعديو دابا، كنعديو الحياة راك عارفين. اما داكشي ديال الوطن داكشي راه غير كنبغي كنتملق. انا هو رشيد العباسي الملقب باطلس، بصقر اطلس، وكنتملق كنضحك على الناس داك الوطنية، وكنقول لهم داك، قلت لهم السبادري كنلبس maillot Maroco. واش بقى شي واحد كيلبس maillot Maroco؟ دخلنا لكم بالله وكلشي بعقلكم انتم اللي ما عندكم عقل، اللي كتيقوني انتم عندكم عقل ادنى عقل. دابا كاع الناس كلشي ضدي، انني انا حتى سميتو حتى فيا شوية الصلابات، صلوبي بزاف، ولكن ما قاريش داك first قلت لها first class. بقيت كنضحك، ضحكت عليكم. انكم نتوما خصكم تعيقوا شوية اخوتي، تعيقوا تكونوا شوية intelligents، ما تكونوش مكلخين بزاف حتى لهاد الدرجة. اللي جاي يستحمركم، قول اللي جاي يستحمركم اخوتي. لا ايوا انا عندما كتشوفوا دابا الحياة، المهم الحياة راه ولات الحياة كما كنقولوا. وكنقول للناس اللي كيهضروا عليا انا فين كنعيش، انا البلاصة ديالي، انا هو صقر الاطلس، ملقب حلو في اطلس، خلاها مراد خرج عليا ماشي مشكل. وانا عانيت شوية، انا عندي عقده في حياتي، تربيت بلا اب، تربيت في la misère، في la misère، وما كان عندي حتى شي حاجة. ودابا انا حبيت ما امكن باش ندمر. كنكره البشر، كنكره البشر، وكنكره النساء، كنكرههم كره العامة، كنكرههم، ما كنحملش النساء، لانني انا بقيت عازب célibataire. دابا راني كبرت، العمر ديالي 46 سنة. داك المسخوط ما عرفتش كيفاش جابها من الاول، جابها ما فهمتوش انا كيفاش عرفها في الاول، عرفها ما فهمتوش كيفاش عرفها، عنده تكهنات، كلشي جابو صحيح. المهم ودابا انا كنعيش انا مع امي، مع ميمتي كتصوب لي اللسان ديال الطير كي يا وليدي، وهاك هي احسن لك الحمار يا ولد، يا ولد، يا ولد، بلا ما نكمل لك في هاد الايام السعيدة، بلا ما نكمل لك يا ولد فلانه. شتي بقات ناس سميت امك ما جبناهاش. دابا قريبا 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 يا حلوف اطلس غنجيب لامك كلشي، يا الحمار يا الموسخ، كلشي كره امك كلشي. حتى الفرنسي تقول له cordonnier، لا هو خراز ماشي cordonnier هذا، فهمتي فهمتيش؟ انت حمار، ما عند امك عقل خنزير اطلس قسما بالله. سير اتقي الله يا الحمار يا الكريم. شو المحادي سيدك المحادي قال على امك، المحايد قاري عليك، شو قراي كيدير، شو اسلوب كيضرب، شو اسلوب ديالو هو، شو الاسلوب ديالك نتايا؟ نتايا كتكفر اي واحد، وملي دخلتي صدعتينا دماغنا بالشيعه البوذية اليزيديه، شحال التخربيق هذا؟ عايش في هاد الدولة امويه ولا عباسيين؟ عايش فين عايش الحمار اللي ولدك؟ سير يا الحمار، سير سير، عايش في عهد يزيد بن معاوية، سير يا الحمار سير. انا ما كدير شي حرب كما قالت ساره، غتكرهها بخير ساره. تحية ساره وتحية لعبير، وعبير من اسبانيا، عبير اسبانيا، والى خويا كمال الان بالسعودية، وكل جميع خوتي، وتحية لامريكا، وتحية الى بلجيكا الاخوات ببلجيكا، وتحية لالمانيا. Und lieb Deutschland, ich liebe ganz gut Deutschland, weißt du? Das erste Mal, ich mache auf Deutsch, jetzt, wir sind wie bei Schwein, ist die Schwein, heißt Hallo, Schwein, Schwein. Und dann die Schwein ist, die Schwein. Nicht wahr, ist Sacher Atlas. Heißt Sacher Atlas und so. Dann bist du liebst so in die Kacke, weißt du, in die schmutzige Platz, die ganz schmutzige Ecke, weißt du. Die Leute sagen von Abir aus Casablanca, ich spreche kein Deutsch und so. Das ist egal. Dann nicht vergessen, bitte, ihr kann niemanden bei mir anrufen. Meine Telefonnummer ist 0033 758 3 mal die 5. Das bedeutet 555 und 370. Ich wiederhole. 00 33 758 555 370. Das ist meine Telefonnummer. Wenn niemand spricht gut Deutsch, bitte kann bei mir anrufen. Okay? Dann ich warte. Die anrufen, dann können wir besten versuchen, Deutsch sprichst du oder nicht, weißt du? Nicht sagen erst einmal scheißt du, dann sagst du der Abir auf Deutschland spricht kein Deutsch und so. Dann ist das nicht vergessen. Zouali hat euch verarscht, weißt du? Hat viel Geld gemacht, fast 300.000 und spricht keine Französisch, kein Wort, Alter. Okay? Vergiss mal, Mann. Nicht mal, mal lachen. Du sprichst auch, dann gibt viele Kommentare und so, sprechen kein Deutsch. Dann sowieso. Dann, okay, ruf mich an und dann können wir Deutsch sprechen. انا نولي نهضر معكم بالعربيه، انا تبع المانيا على حسب شي ناس كانوا عقبوا على عبير، حتى هي ديال العبير اللي بالمانيا، قال لك على حسابي، حنا هضرنا غير على حساب عبير ماشي على اللغه الالمانيه. اللي كيهضر المانيا نتحدى امه، عيط لي في الرقم ديالي ونهضروا لك المانيا كما بغيتي، واخا تكون عندك 30 عام في المانيا. اوكي، نجرب ملي كنهضر المانيا ما كنهضرهاش. بقى تقولوا نتوما تعلقوا على السيده، راه سيدكم الحمار ديال الزروالي شفار، راه جلس يلاه راه عام عنده فرنسا ودي 300 مليون وما كيهضر حتى كلمه français. Demain كيقول لها demain، vendredi كيقول لها vendredi. ما تنساوش هاد الكلمات هادو، كلشي ما كيعرف حتى كلمه وسرقكم فلوسكم، صدعتونا بالهضره الخاويه ديالكم. المهم اخوتي، المهم نرجعوا لخنزير الاطلس. خنزير الاطلس ما كانوش قاد الرساله هذه نتايا، عاد ندير على حساب داك الحمار ديال الشفار. الفطره قربت الفطره الزروالي دابا، ياك قربت الفطره مسخوط، انت كتحلوف انت الزروالي حتى هو. المهم حمار الاطلس، انت يا امي ما كتعرف والو. La première fois ركبتي في الطياره هي هذيك المره هذيك اللي تصورتي في مدريد، صافي جيعان موسخ مبهدل، خليت لامك غير الانصار ديالي بهدلوا امك. دابا الانصار غيبهدلوك، الانصار غندعقوا امك دعيق. وكتقول الكمال، كتقول الخالي ديال لندن ما ندبش معاه، ضد فمك، ضد فيك انت، نخليه يدعق امك. كمال هو مغربي نفاق. اوكي يلا دعقوا امه قازا، غير دعقوه وانا معاكم دابا، كل ما دعقتوه انا ما كنهضرش معاكم، مع ميكا لكم صافي. وتهلاو اخوتي، وتحيه خالصه من هنا من مدينه باريس، من امام معقل خنزير اطلس. هنا يسكن خنزير اطلس، ها هو امامكم خنزير اطلس، وجه الخنزير وجه الزمر، فين عايش فين عايش فين وسخ موسخ، تفو على امك، كرهنا ديال امك في الدم، بقينا كنحملوا فيك الشعره صافي. عارفه غير خرج غير بعد منا، والتصاور ديالك قريبا قسما تنجيبهم بالله قريبا وقريبا وعاجلا ان شاء الله. مع السلامه، تحيه خالصه وعيد مبارك سعيد، مع السلامه.